من يستطيع يا رب أن يحصي نعمتك وكثرة مراحمك بأنك كل يوم تمنحنا هبات لا تعد وتجود علينا بخيرات لا تحصى، ونحن لكثرة عصياننا نسيء استعمالها. كم من مرة يا رب دعوتني للخلاص لأحظى بالسلام وأنا أستهين بدعوتك. سفكت دمك من أجلي وأنا أتغافل عن ذلك. كم تعاملني بالرحمة وأنا أغضبك. سعيت في طلبي وأنا أهرب منك. تمهلت لتقتادني إلى التوبة وأنا أتهاون وأزيد أسامي سقلا. وأنا عالم أن جميع أعمالي تضاد صلاحك ولا أستحق بسببها إلا الطرد من أمام وجهك. ولكن رحمتك يا رب تقبلني لأني نادم الآن على ذنوبي من كل قلبي. أتوسل إليك أن تعاملني بلطفك المعهود، لأنك الراعي الصالح الذي فتش عن الخروف الضال، ولما وجده وضعه على منكبيه وأدخله إلى الحظيرة فرحا. فضمني يا رب إلى خرافك في حماك الأمين، ولا تسمح بأن أبعد عن نعمتك مرة أخرى، بل لتحفظني نعمتك ولتضبطني قوتك من الآن وإلى الأبد. آمين. اللهم باسمك خلصني وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي وأنصت إلى كلام فمي، فإن الغرباء قد قاموا علي والأقوياء طلبوا نفسي، فلم يجعلوا الله أمامهم. هوذا الله عوني والرب ناصر نفسي. يرد الشرور على أعدائي، بحقك أستصلهم، فأسبحوا لك طائعا وأعترف لاسمك يا رب، فإنه صالح، لأنك من جميع الشدائد نجيتني، وبأعدائي نظرت عيناي. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه
عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الإثم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يطؤونني. أرسل الله رحمته وحقه، وخلص نفسي من بين الأجبال، إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفعوا على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحنوا نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي. أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا نفسي، استيقظ أيها المزمار والكسار. أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم. لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات، وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفعوا على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. استمع يا الله طلبتي، واصغي إلى صلاتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك، عندما ضجر قلبي. على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى الدهر، وأستظل بستر جناحيك. لأنك أنت يا الله استمعت صلواتي. أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه، وسنينا على سنيه. إلى جيل فجيل، ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظانه، هكذا أرتل لاسمك إلى دهر الدهور. لآفي نزوري يوما فيوما. أبكر إذا عطشت إليك نفسي.
يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاه الابتهاج نبارك اسمك. كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك، لأنك صرت لي عونا، وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك، ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للثعالب. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا. لتعرف في الأرض طريقا، وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها. لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميع أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما.
وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكن في كل حين محبو خلاصا، فليتعظم الرب. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهج بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله الكوان، ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك، يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه، في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضعا. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صهيون. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديار خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله، أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بادعاء. يا رب إله الكوان، طوبى للإنسان المتكل عليك. رضيت يا رب عن أرضا، رددت سبي يعقوب، غفرت أسامي شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخط غضبك. ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا.
هل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل ركزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقدسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه. ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما، الحق من الأرض أشرق، والبر من السماء تطلع. لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته. أذنك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا. احفظ نفسي يا رب لأني بار يا إلهي. خلص عبدك المتكل عليك. ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي. لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي، وإصغي إلى صوت تضرعي. في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني. فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب، ويمجدون اسمك، لأنك عظيم وصانع العجائب. أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك، فأسلك في حقك. ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد. لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم أنا
مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله، أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك، وخلص ابن أمتك. اصنع معي آية صالحة، ليرى ذلك مبغضيا فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. أساسته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله. اذكر رهب وبابل اللتان تعرفانني، هوذا القبائل الغريبة وسور وشعب الحبشة، هؤلاء كانوا هناك. صهيون الأم تقول أن إنسانا ولد فيها، وهو العلي الذي أسسها إلى الأبد. الرب يحدث في كتب الشعوب، والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها، لأن سكن الفارحين جميعهم فيك. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء. يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك، وتحت جناحيه تعتصم. عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل، ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسارك ألوف، وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجازات الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي. جعلت العلي ملجأك، فلا
تصيبك الشرور، ولا تدن ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلك. تأطى الأفعى وملك الحيان، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه. أرفعه أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له. معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الرب قد ملك ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطقوا بها، لأنه ثبت المسكونة فلن تتزعزع. كرسيك ثابت منذ البدء، وأنت هو منذ الأزل. رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة. عجيبة هي أهوال البحر، وعجيب هو الرب في الأعالي. شهادات صادقة جدا، لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام. هللويا. تسبيحا جديدا سبح الرب يا كل الأرض، سبحوا الرب وباركوا اسمه. بشروا من يوم إلى يوم بخلاصه، حدثوا في الأمم بمجده، وبين جميع الشعوب بعجائبه. لأن الرب عظيم هو ومسبح جدا، مرهوب على كل الآلهة. لأن كل آلهة الأمم شياطين، أما الرب فصنع السماوات. الجلال والبهاء قدامه، الطهر والجمال العظيم في قدسه. قدموا للرب يا جميع قبائل الأمم، قدموا للرب مجدا وكرامة. قدموا للرب مجدا لاسمه. احملوا الذبائح وادخلوا دياره. اسجدوا للرب في دياره المقدسة. فلتتزلزل الأرض كلها من أمام وجهه. قولوا بين الأمم أن الرب قد ملك على خشبة، وأيضا ثبت المسكونة فلن تتزعزع.
يدين الشعوب بالاستقامة، فلتفرح السماوات وتبتهج الأرض، وليعج البحر وجميع ملئه. تفرح الوديان وكل ما فيها، حينئذ يبتهج كل شجر الغام أمام وجه الرب، لأنه يأتي ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. الرب قد ملك، فلتتهلل الأرض، ولتفرح الجزائر الكثيرة. سحاب وضباب حوله، العدل والقضاء قوام كرسيه. النار تسبق فتسلك أمامه، وبلهيب تحرق أعداء الذين حوله. أضاءت بروقه المسكونة، نظرات الأرض فتزلزلت. ذابت الجبال مثل الشمع من قدام وجه الرب، من أمام وجه الرب الأرض كلها. أخبرت السماوات بعدله، وعاينت جميع الشعوب مجده. يغزى جميع الساجدين لصنعة الأيدي، المفتخرين بأصنامهم. اسجدوا لله يا جميع ملائكته. سمعت صهيون ففرحت، وتهللت بنات يهوذا من أجل أحكامك يا رب، لأنك أنت هو الرب العلي على كل الأرض. ارتفعت جدا فوق جميع الآلهة، يا محب الرب أبغض الشر. أن الرب يحفظ نفوس أبراره، وينجيهم من أيدي الخطاة. نور أشرق للصديقين، وفرحا للمستقيمي القلوب. افرحوا أيها الصديقون بالرب، واعترفوا لذكر قدسه. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، لأن الرب قد صنع أعمالا عجيبة. خلصت له يمينه وذراعه القدوس. أعلن الرب خلاصه، وكشف قدام الأمم عدله. ذكر رحمته ليعقوب، وحقه لبيت إسرائيل. نظرت أقاصي الأرض يا رب جميعا خلاص إلهنا. هللوا للرب يا كل الأرض، سبحوا وهللوا ورتلوا. رتلوا للرب بالكسارى وصوت المزمار.
بأبواك خافقة وصوت بوق القرن. هللوا أمام الرب الملك، فليعج البحر وكل ملئه، المسكونة وكل الساكنين فيها. تصفق جميع الأنهار، الجبال تبتهج أمام وجه الرب، لأنه أتى ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. قد ملك فلترتعد الشعوب، الجالس على الشاروبيم فلتتزلزل الأرض. عظيم هو الرب في صهيون، ومتعال على الشعوب، فليعترفوا لاسمه العظيم، لأنه مرهوب وقدوس. وكرامة الملك أن يحب العدل. أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفعوا الرب إلهنا، واسجدوا لموت قدميه، فإنه قدوس هو. موسى وهارون بين كهنته، وصموئيل بين الذين يدعون باسمه. كانوا يدعون الرب فيستجيب لهم، بعمود الغمام كان يكلمهم، لأنهم حفظوا شهادته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا، أنت استجبت لهم، صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفعوا الرب إلهنا، واسجدوا في جبله المقدس، فإن الرب إلهنا قدوس. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل. اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنم رعيته. ادخلوا أبوابه بالاعتراف، ودياره بالتسابيح. اعترفوا له وباركوا اسمه، فإن الرب صالح هو، وإلى الأبد رحمته، إلى جيل فجيل حقه.
رحمة وحكمك أسبحك يا رب، أترنم لك وأتفهم في طريق بلا عيب. متى تأتي إلي لقد كنت أسلك بدعة قلبي في وسط بيتي. لم أضع أمام عيني أمرا يخالف الناموس. صانع المعصية أبغضت، لم يلصق بي قلب معوج. وعند ميلان الشرير عني لم أكن أعلم. والذي يغتاب قريبه سرا كنت أطارده. المستكبر بعينيه والمنتفخ القلب لم أآكله. عيناي على جميع أمناء الأرض لكي أجلسهم معي. السالك في الطريق بلا عيب هذا كان يخدمني. المتكبر لم يسكن في وسط بيتي. المتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاة الأرض لأبيد من مدينة الرب جميع صانعي الإثم. قال الرب لربي اجلس عن يميني حتى أضع أعداءك تحت موطئ قدميك. عصاة قوة يرسل لك الرب من صهيون وتسود في وسط أعدائك. معك الرئاسة في يوم قوتك في بهاء القديسين. من البطن قبل كوكب الصبح ولدت. أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن على تقسيم ملك صادق. الرب عن يمينك يحطم في يوم ركزه ملوكا. يقضي بين الأمم ويملأهم جثثا. يسحق رؤوس كثيرين على الأرض وفي الطريق يشرب الماء من الوادي. لذلك يرفع رأسه. أعترف لك يا رب من كل قلبي في مجلس المستقيمين وفي مجمعهم. عظيمة هي أعمال الرب ومشيئات كلها مفحوصة. جلال وبهاء عمله وعدله دائم إلى أبد الآباد. صنع ذكرا لجميع عجائبه. رحيم هو الرب ورؤوف، أعطى طعامه لأتقيائه. يذكر إلى الدهر ميثاقه، خبر شعبه
بقوة أعماله ليعطيهم ميراث الأمم. أعمال يديه حق وعدل، كل وصاياه صادقة ثابتة إلى دهر الدهور، مصنوعة بالحق والاستقامة. أرسل خلاصا لشعبه، أمر بعهده إلى الأبد. اسمه قدوس ومرهوب. رأس الحكمة مخافة الرب، والفهم صالح لكل من يعمل به، وتسبحته دائما إلى الآباد. طوبى للرجل الخائف الرب، ويهوي وصاياه جدا. يقوي نسله على جميع الأجيال، المستقيمين يبارك. مجد وغنى في بيته، وبره يدوم إلى الأبد. نور أشرق في الظلمة للمستقيمين. رحيم هو الرب الإله، ورؤوف وبار. صالح هو الرجل الذي يتراءف ويقرض، ويدبر أقواله بالحق، لأنه لا يتزعزع إلى الدهر. ذكر الصديق يدوم إلى الأبد، ولا يخشى من خبر السوء. قلبه مستعد متكلون على الرب. قلبه ثابت لا يتزعزع حتى يرى بأعدائه. فرق وأعطى المساكين، بره دائم إلى دهر الدهور. يرتفع قرنه بالمجد، الخاطئ يبصر فيغتاظ. ويصر بأسنانه ويزوم، شهوة الخاطئ تبيد. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب، ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد. من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، وفوق السماوات مجده. من مثل الرب إلهنا، الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين. في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه. الذي يجعل العاقر ساكنا
في بيت أمي أولاد أحببت أن يسمع الرب صوت تضرعي، لأنه أمال أذنه إلي، فأدعوه كل أيامي. لأن أوجاع الموت اكتنفتني، وشدائد الجحيم أصابتني. ضيقا وحزنا وجدت، وباسم الرب دعوت. يا رب نج نفسي، الرب رحيم وصديق، وإلهنا يرحم. الذي يحفظ الأطفال هو الرب. اتضعت فخلصني، ارجعي يا نفسي إلى موضع راحتك. لأن الرب قد أحسن إلي، وأنقذ نفسي من الموت، وعيني من الدموع، ورجلي من الزلال. أرضي الرب أمامه في كورة الأحياء. آمنت لذلك تكلمت، وأنا اتضعت جدا. أنا قلت في حيرتي أن كل الناس كاذبون. بماذا أكافئ الرب عن كل من أعطاني؟ كاس الخلاص آخذ، وباسم الرب أدعو. أوفي نذور للرب قدام كل شعبه. كريم أمام الرب موت قدسيه. يا رب أنا عبدك، أنا عبدك وابن أمتك. قطعت قيودي، فلك أذبح ذبيحة التهليل. وباسم الرب أدعو. أوفي للرب نذوري في ديار بيت الرب، قدام كل شعبه في وسط أورشليم.